عليكم، مرحبا بكم خاوتنا و les clients تاعنا كالعاده. غدوه ان شاء الله عندنا شوية tapis salon solde زاد دخل اليوم تاع 220. دخلنا tapis couloir، tapis cuisine descente de lit تاع 75,000، tapis cuisine 3 pièces solde تاع 80,000. دخلنا tapis تاع دراري. بارطاجيو لنا غير live. غدوه ان شاء الله كاينه البضاعة بقوه. مرحبا بكم، غدوه ان شاء الله ال solde بقوه. Bon، دخلنا tapis تاع دراري، جبنا لكم ال motif اللي راكو تحوسوا عليه. Bon، افتح لنا نشوفو خير الدين. هذا هي في الشباب تاع جدول الضرب. المهم جبنا لكم ب les couleurs، جبنا لكم هذا ال motif ب les couleurs. فيه 210 على 250، 1 متر 50 على 1 متر 10. شباب هذايا فيه بنات وولاد، بنات وولاد. بارطاجيو لنا غير live. فيه les couleurs، فيه les couleurs. نذكركم دائما عنوان المحل بليده ولاد يعيش، حي الجواجله في ظهر البوسطه. وغدوه ان شاء الله المحل مفتوح بعد صلاة الجمعة، غدوه ان شاء الله انا فاتحين. مرحبا بكم. دخلنا زاد دخلنا اليوم couvre-lit طومو قاذفة الهواء. شباب بزاف. المهم كاين البضاعة دخلت السلعة اليوم، الله يبارك. السلام عليكم، السلام ورحمة الله. خدين طلعت شو فيه 250 على 210، 100 130. غدوة الجمعة. المهم هذا بعناه 130,000. غدوة إن شاء الله solde 110,000، 110,000 110. خويا عندك Victoria Secret، Victoria Secret كاين في ال tapis، في ال descente de lit، في ال couvre-lit، في ال couette، يعني من تحوسي. Bon هذا يبعنا 130. غدوه ان شاء الله solde 110,000. وفيه les couleurs، فيه les couleurs، هام les couleurs تاوعو، فيه بزاف les couleurs. فيه ال bleu foncé وعندنا تاع الميكيات. المهم كاين البضاعة 110,000 110، 110,000 solde. La fourrure راهي زادت دخلت في ال rose، دخلوا les couleurs. هاي دورة 3 pièces عندنا فيها les couleurs. افتح لنا الكابوتشينو هذيك صح. شحال couvre-lit؟ Couvre-lit 290,000، قذيفة الهواء 330. كاين قذيفة imposée محفرة 290، واللي دخل جديد تاع قذيفة الهواء يدير 360. نجي نهار الحد نلقى السلعة هذه تلقاي بإذن الله. Tapis gris، tapis gris دخل. Bon هذه فيها les couleurs ال blanc، ال blanc ما دخلش، beige، beige و rose وكابوتشين. هذه كيف كيف راهي 350,000. سعر شباب بزاف، سعر شباب. Descente de lit تاع 75,000 تاع ال solde. زيد عطينا غدوه ان شاء الله كاين ال solde. فيها les couleurs 75,000، 3 pièces 75. كاينه غدوه بقوة. زاد دخلتنا la gamme كامل في ال trois D ما شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله. السلام عليكم. شحال الشورى ولا؟ ربي يبارك يبارك فيك. عطينا خالدينك ميت كاع هاك. هذا يا 75,000، 3 pièces 75. الله يبارك ويزيد امين. Tapis couloir كاين غدوه ان شاء الله، نهار غير تاع tapis couloir. المهم كاينه la quantité كبيرة الله يبارك، و les couleurs كاع شابين في ال trois وفي ال quatre وفي ال cinq. اللي حب tapis couloir غدوه ان شاء الله راهو كاين. دوك نوريو لكم les couleurs واش كاين. 3 pièces 75,000. خردين c'est bon جليل عطينا كاين مفتوح، جيبوا لنا فمايا صح. زيت نروحوا لهم. Tapis cuisine دخل، tapis cuisine راهو دخل بقوة. السلام عليكم، عندكم كوفرتات bébé؟ لا لا، بالك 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 غدوه يدخلوا ولا بالسبت ان شاء الله. شوفوا نجمنا غدوه نوفروهم غدوه باذن الله. Tapis cuisine 3 pièces 80,000، و les motifs كاين بزاف، كاين بزاف les motifs. 3 pièces 80,000. هيا خير ديه، زيد لنا les motifs. كاين، المهم كاينه. هاي دخلت اليوم ما شاء الله، دخلت السلعة 80,000، 3 pièces 80,000. عندنا هذا ال motif تاع الفاكهة وعندنا les motifs في ال simple. 80,000 3 pièces. كيف كيف خدين هذوك؟ لا لا، عطينا الموتيفات الاخرين، موزايك هذا ما شاء الله، ربي يبارك بارك فيك. صح c'est bon. عندنا في الموزايك عندنا صاحبي، عندنا هادوما. المهم كاين هادوما صح، كاين كيف كيف صح. نروحوا لهم tapis couloir ولا شورى، شورى اربح من هنا tapis couloir. كمل لنا تشوف منه شورى تاع 80,000. هي دخلت 80,000 solde. مرحبا بكم باطل 80,000. نروحوا لكم، دخلونا les motifs شابين بزاف، شابين بزاف في ال tapis couloir، في ال tapis couloir 3 mètres وال4 mètres وال5 mètres، 3 مترات و4 مترات و5 مترات. غير افتح غير شوية خير ديه. ايوا هاك اصبر، شو طلع طلع باش يبان ال motif. كاين الطروا والكات والسانك، طروا والكات والسانك. كاين les couleurs même les motifs. كاين motif عاودناه، motif هذاك ال noir بال gris. C'est bon. هذا ثاني شباه. هات عطينا زيت 3 مترات و4 مترات و5 مترات. 180 3 مترات، 320 250 تاع 5 تاع 4، و320 تاع 5. زيد عطينا هذاك motif noir. ايوا ها les motifs كامل في الشباب، les motifs كامل في الشباب. زيد عطينا عطينا هذا شوف، هذايا انا جبنا لكم منه ال trois وال quatre وال cinq، كانوا موصين عليه. المهم اللي وصانا يجي غدوه، يحب يجوز مرحبا به. هذا شباب بزاف. 180 في 3 متر، 250 4 متر، 320 5 متر. C'est bon خردين كمل هذاك. المهم كاين les couleurs و les motifs. C'est bon كاين مازالوا les motifs، مازال لنا هدايا. كاين في ال gris، ال gris او كاين gris صح. رحنا لل tapis، tapis شورى، نكملوا في الشورى. الشورى كاينه 80,000، ها هي فيها les couleurs. 80,000 solde، 80,000 solde صح. زيد عندنا هذه 110,000 فيها les couleurs كامل متوفرين تاع 110، les couleurs تاعها كامل متوفرين صح. زيد عندنا تاع 100,000، نبقى تاع 100,000، تاع 100,000 ناقصين فيها les couleurs. صح. غدوه غدوه بالك تدخل مور الجمعة ان شاء الله تدخل. كاين تاع 150 كاينه 80,000 كيف كيف كاينه. زيد هردين نروحوا لهم. ورينا tapis كوزينه تاع، ورينا لكم tapis cuisine. C'est bon عطينا tapis salon جالية، tapis salon. المهم ودخل 350 solde. كاينه la quantité، كاين بزاف les motifs، كاين بزاف دخلونا بزاف les motifs. 350 صالون، 210,000 chambre. هاي سلعه في الشباب. زيد عطينا شو gris، راهم يحوسوا على ال gris، جيب لنا ال gris خردين. كاين les couleurs. هم les motifs كامل شابين. 350، 3 الكبير صالون. عندنا بزاف les couleurs فيه، عندنا بزاف les couleurs. صح، عطينا chambre، كاين les couleurs. ايوا، عندنا نفس les couleurs في الصالون، chambre كاين. هذو les couleurs كامل فيهم صالون، فيهم chambre. 210,000 chambre. صح، زيت هم les couleurs، كاين بزاف les couleurs. مرحبا بكم. صح، نروحوا لكم قذيفة الهواء. هاو كاين الشباب بزاف، دخل جديد هذا دخل جديد شباب، 360، 360. وعندنا les motifs و les couleurs، في les motifs و les couleurs. هذا شباب بزاف. صح، زيت خردين. protège-matelas 130,000، deux places 100,000 بلاصة. هيا خردين، دخلنا protège-matelas. هذايا عندنا في ال un 80 وفي ال un 60 وفي ال90 90، 130,000 في ال un 60 و 100,000 90 و 140 في ال un 80. بلاصة couette بلاصة 250,000، 3 pièces، 3 pièces. صح، زيد دخلنا ال rideau تاع 140 بقوة، دخلنا ال rideau تاع 140,000 بقوة دخل. صح، زيد دخلنا هذا تاع 240. les panneaux كيف كيف 200,000، 200,000 في العريض. زيد خردين، نروحو لكم للزربية تاع ال solde تاع 220,000. افتح لنا خردين، هاهم les couleurs تاعها كامل شابين. افتح مع جليل. هذه هي 220,000 salon، les couleurs كامل كاينين، فيها ال noir، ال gris، فيها les couleurs. شابة بزاف تاع الورقة هذه. وكاين les motifs، كاين les motifs، كاين في ال gris، شابة بزاف. صالون 220. ال rose، عطينا ال rose. فيها les couleurs. غدوة نتوما كي تجيو خيرو، كاين فيها ال noir، فيها ال beige، les motifs يتبدلو. هام les couleurs تاعها، فيها ال noir، هاي ثاني شابة بزاف، فيها بزاف les couleurs. couverta تاع بلاصة ونص dégradé. couverta عندنا 150,000، 180، عندنا بزاف les modèles. صح، عندنا هذه 130,000 بلاصة ونص dégradé، حاجة شابة بزاف. 130، 130. 130,000، فيها بزاف les couleurs، فيها ال gris، ال beige. صح، c'est bon. نعاودو نذكروكم غدوة إن شاء الله المحل مفتوح بعد صلاة الجمعة. مرحبا بكم، بارك الله فيكم، السلام عليكم.